بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إني أعوذ بنور قدسك وعظمة طهارتك وبركة جلالك وبركة جلالك وبركة جلالك وبجاه وجهك الكريم وبحق سيدنا عظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم عليك من كل آفة وآها ومن طوارق الليل والنهار إلا طارق يطرق بخير يا رحمن. أنت غياثي فبك أغوث، أنت ملاذي فبك ألوذ، وأنت عياذي فبك أعوذ. يا من ذللت له رقاب الجوابر وخدت له أعناق الفراعنة، نعوذ بك من خزي كشف سترك ومن نسيان ذكرك والانصراف عن شكري. أنا وياهم في حرزك، ليلي ونهاري، نومي وقراري، ظعني وأسفاري، ذكرك شعاري، ثناؤك دساري. لا إله إلا أنت تعظيما لوجهك تكريما لسبحاتك. أجرني وإياهم جميعا من خزيك من شر عبادك وبجاه وجهك الكريم وبحق سيدنا عظيمنا وسلم عليك. واضرب علينا سرادقات حفظك وادخلنا في حفظ عنايتك وخذ لنا جميعا منك بخير يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وأضال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجرة النقمة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إني أسألك من خير كله ما سألك منه نبيك الكريم ذي القدر العظيم حقا صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر كله ما استعاذك منه نبيك الكريم ذي القدر العظيم حقا سيدنا عظيمنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا كثير الخير يا دائم المعروف يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا يحصي معروفك. اللهم أسألك بجاه وجهك وبحق وكرامة عليك أقسمت عليك يا أرحم الراحمين بسط يديك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا إياهم جميعا خير ما نفذت به مشيتك وتألقت به قدرتك وجرى به قلمك وهات به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، واكمل ديننا واتم علينا نعمتك، تولى قبض أرواحنا بيدك.